في الفيديو ده هنشوف لحظات مؤثرة بين الحيوانات واصحابها بعد غياب طويل. العلاقة اللي بتتكون بين الإنسان وحيوانه الأليف بتكون مليانة حب ووفاء مهما مر الزمن. النهاردة هنشوف مع بعض مواقف مؤثرة لردود فعل الحيوانات لما شافت أصحابها بعد غياب طويل، ونشوف قد إيه الحيوانات عمرها ما بتنسى الناس اللي اهتموا بيها وبيحبوها بصدق. أنا محمود المغربي، ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك في القناة. صلى على النبي ويلا بينا. الكلبة دي ما شافتش صاحبتها بقالها سنتين، وكانت مفتقداها لدرجة إن لما شافتها أخيرا ما قدرتش تمسك نفسها واغمى عليها من الفرحة. سبحان الله على كمية الحب والوفاء اللي عند الكلاب. تخيلوا هنا إحساس القرد ده لما يشوف صديقه المفضل مرة واحدة بس في السنة، لكن بالنسبة له الموضوع أكبر بكتير. البغبغاء ده بقى جزء من الروتين اليومي للعيلة، لأنه دايما أول واحد يعرف لما باباهم يرجع من الشغل. أول ما يسمع صوت خطوته بيصرخ وينادي عليه كأنه بيعلن عن وصوله. الفيل الصغير ده كان فرحان جدا لما شاف الشخص اللي كان قايم على رعايته، لدرجة إن كان عمال يحضن فيه ومش عاوز يسيبه، خصوصا لما تتخيل إن صاحبه السابق كان بيعامله بشكل سيء وما أظهرش ليه أي حب أو رعاية. لحظة استقبال الوزة لصديقتها بعد فترة غياب بتعبر عن كمية الحب والارتباط اللي بينهم. موقف فعلا مؤثر بيثبت إن الطيور عندها مشاعر قوية تجاه اللي بتحبهم. من 8 سنين الراجل ده فقد الكلب بتاعه، لكن عمره ما يئس إن يدور عليه. واللي لفت الانتباه أكتر إن الكلب ده بالرغم من السنين اللي عدت عمره ما غلط في حد تاني، وساعتها افتكر صاحبه من أول مرة يشوفه فيها. دي بجد قصة وفاء مؤثرة جدا، بتبين إن الروابط الحقيقية ما بتضيعش مهما الوقت عدى. موظفين المطار في تركيا حطوا 4 كلاب من كلاب الراجل ده في مكان غلط، وده خلاه يصرخ من اليأس. والصرخات دي لقت انتباه الناس والشرطة، بس لحسن الحظ إن قدروا يلاقوا الكلاب بتاعته بسرعة، وأخيرا تم جمعهم كلهم في الآخر. يا بخت أي كلب لو عنده صديق مخلص بالشكل ده. المعلومة دي أكيد أنت ما كنتش تعرفها عن الأفيال. الأفيال لما بترجع لعيلتها بعد ما بتتعالج أو بيتم إنقاذها، أول حاجة بيعملوها إن هما بيحضنوا الشخص اللي ساعدهم، وكأنهم بيشكروه بطريقة خاصة، زي اللي بيحصل مع الشخص ده دلوقتي. دي لحظة مؤثرة جدا للدب الضخم ده اللي أخيرا شاف صديقه بعد غياب طويل. الحضن بينهم مليان مشاعر وحنان رغم الحجم الكبير. القط ده كان مفقود لمدة أسبوع، وأخيرا رجع لصاحبه العجوز اللي بيبكي من الفرحة لما اتجمعوا تاني. لحظة مليانة مشاعر جميلة جدا، وبتبين قد إيه الحب بين الحيوان وصاحبه حقيقي. انتوا متخيلين ان كل يوم الصبح الحمار ده اول ما بيشوف صاحبه بيصيح بصوت عالي وكأنه بيقول له صباح الخير، وبيجري عليه كأنه اول مرة يشوفه. قد ايه طلع وافي جدا لصديقه. النمر ده وصاحبه بقالهم 8 سنين مع بعض من يوم ما انقذوا صاحبه، ولما تعب صاحبه ما بقاش قادر يتحرك، كان واضح على النمر ان بيقول له ما تخافش انا اللي هحميك دلوقتي. وده اللي باين من تصرفات النمر مع صاحبه. الوز معروف بوفائه الشديد لأصحابه، وده اللي واضح من الطريقة اللي الوزة دي قابلت بيها صديقتها. لما رجعت البنت دي لشغلها مرة تانية قررت تفاجئ الذئاب اللي كانت بترعاهم. ما كانتش متوقعة ان اللقاء بينهم بعد الفترة دي هيكون مليان حب ودفء بالطريقة دي. وحيد القرن ده كبر دلوقتي، لكنه لسه بيحب صديقه اللي انقذه واعتنى بيه لما كان مجرد عجل صغير. فرحته الكبيرة كل مرة يشوفه هي دليل على ان الحيوانات ما بتنساش ابدا اي شخص اتعامل معاهم بلطف واهتمام. مهما كان يومك صعب كل حاجة بتتغير لما ترجع وتلاقي الرفيق الصغير ده مستنيك بحب وفرحة. اللحظة دي كفيلة تنسيك تعب اليوم كله. مستحيل تلاقي حد يستقبلك بالحماس ده كل مرة. مجموعة الأشخاص دول أنقذوا الحيوان ده، ودي الطريقة اللي كان بيرحب بيها عليهم. شكرا للناس العظيمة دي اللي أنقذته. الحيوان ده مش بس ممتن، ده كمان بيلعب معاهم وكأنهم علموه لعبة جديدة. لحظة مؤثرة بتبين قد إيه الحيوانات بتقدر الحب والرعاية. على الرغم إن الوز معروف بوفائه الشديد لأصحابه، لكن الديك ده هيغير فكرتنا تماما.
الطريقة اللي استقبل بيها صديقه كلها حب ووفاء مش طبيعي. اللحظة دي بتورينا إن مش بس الوز اللي عنده ولاء، الحيوانات كلها عندها مشاعر عميقة تجاه أصحابها. لما الشخص ده راح يشتغل في جنوب أفريقيا ما كانش يتخيل إن هيكون عنده 4 أشبال. النهاردة آخر يوم ليهم مع بعض، لكن الأشبال مش قادرة تودع صاحبهم. من الواضح إنهم اتعلقوا بيه جدا. قد إيه مشاعر الحب بين الحيوانات والإنسان بتكون مؤثرة وجميلة فعلا. ده دليل قوي إن الدببة ممكن تتعلق جدا بالبشر، وقد إيه الحيوانات عندها مشاعر وبتقدر العلاقة اللي بتنشأ بيها مع صاحبها. لما قطتك تستقبلك بالطريقة دي علامة على النقاء والحب الصادق. البنت دي كانت بترعى وحيد القرن من وهو عنده شهرين، ولما كبر وبقى عنده 1.5 بقت زي أمه تماما. شوفوا ردة فعله لما شافها، بجد لحظة مؤثرة جدا. تخيل انك غايب عن حيوانك الأليف المفضل لمدة 21 يوم. شوفوا كمية الفرحة والسعادة لحظة رجوع الكلب ده لصديقه المفضل، مش قادر يصبر ثانية علشان يعوضه بالحب والوفاء اللي كان ما بينهم. الكل بيسمي البنت دي سنو وايت، لأن الحيوانات والطيور بتحبها بطريقة غير عادية. كل يوم في الحديقة الحيوانات بتتجمع حواليها وبتتواصل معاها. واضح إن في رابط خاص بينها وبين الطبيعة. مش هتصدقوا هنا فرحة الغراب ده لما شاف الناس اللي أنقذوه وهو صغير وربوه لحد ما قدروا يرجعوه للطبيعة من تاني. واضح إن لسه فاكرهم وفرحان جدا إن شافهم من جديد. بصوا هنا الثعلب الصغير ده مش قادر يمسك نفسه من الفرحة لما شاف الشخص اللي أنقذه من كام سنة. سبحان الله، قد إيه كان مبسوط وفرحان لما شافه مرة تانية. كلنا عارفين إن الكلاب بتحب تحيي أصحابها، لكن إيه رأيك في التحية الخاصة من الطيور للشخص ده؟ وده كله علشان بس سابهم فترة صغيرة. قد إيه استقبالهم ليه شكله جميل جدا. شوفوا كمية الحب والوفاء بين الزرافة والبنت دي. الزرافة فرحانة جدا بعودتها ليها مرة تانية، وكأنهم ما سابوش بعض قبل كده. واو. البطاريق دول في الحقيقة فرحانين جدا علشان هيشوفوا الشخص المفضل ليهم واللي كان دايما قايم على رعايته، واللحظة دي بالنسبة لهم أحلى من أي حاجة. الشبل الصغير ده من كتر الفرحة إن شاف صديقته مش عاوز يسيبها خالص. واضح إن الحب بينهم كبير جدا. البنت دي وحصانها ما انفصلوش عن بعض من وهم صغيرين، لكن أهلها اضطروا يبيعوا الحصان علشان يسددوا شوية ديون. الموقف كان صعب جدا، والحصان فضل يواسي البنت اللي كانت منهارة وكأنه بيقول لها أنا بحبك وهنتقابل تاني، وأنا متأكد إن أصدقائنا هيعملوا كل اللي هيقدروا عليه علشان يرجعونا لبعض تاني. واضح جدا من فرحة الكلب ده إن الشخص اللي بيستناه يستاهل كل الحب ده. العلاقة اللي بين الكلب وصاحبه مليانة وفاء وصدق، وده باين في طريقة استقبال الكلب. من أجمل اللحظات اللي ممكن تشوفها هي رد فعل القرد ده لما شاف صاحبه بعد غياب 4 أسابيع. القرد من كتر الفرحة ما كانش مصدق نفسه. بالنسبة لبعض الناس 3 شهور مش فترة طويلة علشان ما يشوفوش بعض، لكن بالنسبة لأفضل الأصدقاء دي فترة طويلة جدا. بص فرحة الكلب ده واللي انتشرت لكل الناس في المطار. وللأسف وصلنا لنهاية الفيديو، لكن الأوقات اللي بقضيها معاكم بتكون من أفضل الأوقات، وبصراحة ساعتها بكون فرحان جدا. ويا ريت ما تنساش تتفرج على باقي الفيديوهات على القناة، وما تنساش اللايك الجميل وتشترك في القناة. أشوفكم بخير، سلام عليكم.